السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غنتعلمو كومون سيتوي ان باساج. هاد المرة خديت كمثال رواية لو بير غوريو. مبدئيا خاصنا نكونوا عارفين ثلاثة ديال الحوايج مهمين باش نقدروا نأثروا النص اللي تحط لينا في رواية لو بير غوريو. اول حاجة هي لو تيتر، يعني عنوان الرواية، اسم الكاتب، نوعية الرواية، والتاريخ فاش تنشرات الرواية. ثاني حاجة خاصنا نعرفوها هي ليدي جينيرال ديال الرواية. بالنسبة لرواية لو بير غوريو، فليدي جينيرال هي القصة تدور أحداثها في باريس في خريف عام 1819 حتى فبراير 1820. تحدث القصة تحديدا في منزل السيدة فوكير، وهو فندق باريسي. الرواية تنتمي إلى ما نسميه مشاهد من الحياة الباريسية. ثالث حاجة خاصنا نعرفوها هي الأفكار الرئيسية لكل فصل من فصول الرواية. بالنسبة لرواية لو بير غوريو هي 4 فصول. الفصل الأول هو وصف للنزل والشخصيات وتحديد إطار عام للقصة. الفصل الثاني التعمق في شخصية يوجين الساعي لاقتحام العالم الباريسي محاولا الالتحاق بطبقة الأغنياء. الفصل الثالث يتناول شخصية فوتخان ومحاولة إقناعه يوجين دو غاستينياك بفكرته الإجرامية للحصول على الثروة في زمن قياسي. أما الفصل الأخير فهو حول معاناة الأب غوريو حتى وفاته. بالنسبة للسؤال فكيتطرح بوحدة من هاد الطرق: situer le passage par rapport à ce qui précède, situer le passage par rapport à l'œuvre, situer le passage. أنا شخصيا كلشي الامتحانات اللي فاتوا ديال اللغة الفرنسية ما عمرني لقيت شي situation de passage ما عدا situer le passage par rapport à ce qui précède أو لا dans l'œuvre اللي هي نفس المعنى. يعني باش يقولوا لك situer le passage par rapport à l'œuvre أو لا situer le passage، هذه ما عمرني صادفتها لحد الآن. علاش؟ حيت السؤال الأول كيكون فيه نفس المعلومات اللي كينداروا في هاد situer le passage par rapport à l'œuvre أو situer le passage. فتجنبا للتكرار ملي كيحطوا سؤال ديال situation du passage كيحطوا هذاك الأول اللي هو situer le passage par rapport à ce qui précède. هذا اللي تركزوا عليه أكثر حاجة. طالعوا على الباقي باش ما تحصلوش، ولكن الأول هو اللي ركزوا عليه مزيان. بالنسبة لأول طريقة اللي كينطرح بها السؤال واللي هي situer le passage par rapport à ce qui précède أو لا situer le passage dans l'œuvre، فهنا كنخدموا بجوج ديال الفصول. الفصل اللي مأخوذ منه النص اللي طلبوا منا نأطروه، والفصل اللي قبله، يعني كنحتاجوا الحدث السابق والفكرة العامة للنص اللي عندنا. بالنسبة للإجابة فكنكتبوا هذا الشيء: ce passage est situé juste après، هنا كنكتبوا الحدث السابق، et dans ce passage le narrateur parle de، الفكرة العامة للنص. أنا شخصيا في هذه الرواية تحديدا اللي هي لو بير غوريو لاحظت أنه جميع الامتحانات اللي طلعت عليها كيتحط فيها هذا السؤال بواحد الطريقة سهلة جدا. ملي كيتحط السؤال ديال سيتيو لو باساج في رواية لو بير غوريو كيكون سهل جدا، كيكون محطوط بطريقة محددة، ماشي بهذه الطريقة. مثلا كيكتبوا لك ce passage est situé-t-il au début, au milieu ou à la fin de l'œuvre. يعني واش هاد النص محطوط في البدايه ديال الروايه او الوسط ديال الروايه او النهايه ديال الروايه. وكيطلبوا منا نستخرجوا واحد الدليل كيكون بسيط جدا باش نستخرجوه. اولا كيتحط pour situer ce passage dites qui parle à qui، يعني شكون كيهضر مع شكون. لتأطير النص قول لنا شكون كيهضر مع شكون. ربما السبب أنه الرواية طويلة جدا وفيها غير بعض ديال الفصول، يعني ممكن الفقرة اللي تحطت في الامتحان وخا هي الفصل الثالث مثلا خاص بفوتخان، تقدر هذيك الفقرة تحديدا فيها حوار بين يوجين وفيكتورين ما عندها حتى علاقة بفوتخان، فعلى داكشي كيحدولك اشنو كي دير تأثر لهم النص. هذه ملاحظة شخصية. بالنسبة للسؤال بالطريقة الثانية اللي هو situer le passage par rapport l'œuvre،
كنكتبوا الآتي: Le passage est extrait de Le Père Goriot, un roman réaliste écrit par Honoré de Balzac, publié en 1835. Cette histoire، هنا كنكتبوا الفكرة العامة ديال الرواية ككل. et dans ce passage كنكتبوا في هذا الفراغ اشنو هي الفكرة العامة ديال النص اللي طلبوا منا تأطيره. الطريقة الثالثة واللي هي situer le passage، يعني ما حدولناش. هنا كنكتبوا ايضا، هنا كنجمعوا بين جوج لو باس، الاول سؤال وثاني سؤال، يعني لو باساج est extrait de Le Père Goriot ايضا الفكرة العامة ديال النص. ce passage est situé juste après. le narrateur parle dans ce passage، يعني كنجمعوا ما بين الجزء الاول وما بين الجزء الثاني، يعني ما بين الطريقة ديال الإجابة ديال السؤال الأول والطريقة ديال الإجابة ديال السؤال الثاني. إلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.